كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى. Alors اليوم جاية عندي خت عز الدين، خت راجلي اللي هي لوستي، donc جاية عندي هي وليداتها وهذا. ايوا صافي ونضت اختي، هما غالبا قالوا لي غيوصلوا مع كاسكروط، يعني مع ديك ثلاثة هكاك، مع كاسكروط قالوا لي غيوصلوا مع ديك ثلاثة هكاك. ايوا صافي اختي، دابا لقيتوني نضت. اول حاجة درتها عجنت عجينه ديال المسمن، خليتها كترتاح. صافي دوزتها هكا بالتجفيفه، déjà الدار مجموعة نقية هكا، التجفيفه وصافي. كتعجبني تبقى داك الريحة ديال سانيكروا ولا الريحة ديال اكثر، كتعجبني ريحه البخور. لقيتوني غنمشي نشعل واحد العويد ديال الند، كيعجبني هكا تبقى في الدار، كتجيني كتخلي الدار ريحتها نقيه. ايوا صافي اختي، وغنمشي دابا نكمل المسمن ديالي، déjà من قبيلة هو كيرتاح. صافي وانا غادي نبدل عليا هاد البيجامه. ايوا عز الدين مازال ناعس، مع كان خدام مسكين الليل. ايوا صافي، يلاه كنقول نفيقو. شوفوا كي عرفتوا العرق، كاين الصهد، ما عرفناش هاد الجو، شي ايام البرد البرد والشتا شتا شتا شتا، ودابا عاوتاني اليوم الصهد. عرفتوا تحركت شي شويه، شوفوا كي وليت كلي كنقطر بالعرق. ايوا هادشي اللي كاين، غدوزو معنا هاد ال vlog، ما عرفتش شحال يدوز فيه من النهار. المهم نحاول نصور شوية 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 وصافي. وصافي البنات، انا مورا ما ارتاحت العجينة ديالي قسمتها الكويرات. ايوا هنا غادي غنورقها، غناخذ الزيت، انا يلا غنخلطو الزيت وغندير معاه شوية ديال الخميره ديال الحلوة وشوية ديال السميده ديال الفينو. صافي هي باش غادي نورقها. ايوا اختي، دابا بدلت البيجامه، بصح هما جاو، يلا كنسمع الصوت ديال ولد لوستي كيعيط. ايوا صافي جاو قبل ما نكمل، ماشي مشكل، نجلس معاهم شوية عاد نكمل المسمن. وصافي البنات، انا بديت كنطلق هكا المسمنات، vraiment جاو غزالين. وغنقول لكم الصراحه، كتجيني هاد القضية ما كنتش عارفاها شحال هذا، كتجيني اهم حاجة كتخلي هكا المعجنات كيجيوك زوينين، وخصوصا فحال المسمن، المخمار وهذا، انه كتخلي العجينة ترتاح مازال. فحال هكا المسمن كتخليها ترتاح بلا ما زعما ما كترديش البال الوقت، لانه ما فيها لا خميره ولا والو. ولكن العجينة ديال المخمار وهذا كتخليها حتى هي تخمر، ولكن هي كتكون فيها الخميره، يعني ما يمكنش يعني تخليها تفوت بزاف. ولكن بحال هكا المسمن الملوي، عرفتو، une fois كتبقى ترتاح، كل ما كترتاح داك العجينة كل ما كيجي داك المسمن غزال. donc صافي، هنايا بقيت هكا كنورقهم وكنرش عليهم هذيك الزويته مع الخميره وهذا اللي درت، كتخليها كتجي مفشفشه. وصافي هنايا نيت كنصاوب، جات حدايا لوستي، جابت هي معاها واحد الكيكه، قالت لي صافي ما ديري، كنت باغا ندير بانكيك، قالت لي صافي ما ديري حتى شي حاجه، بركة غير المسمن والكيكه. انت اختي مسمناتي، شوف شوف، اجي شوف شوف اختي، شوف شوف على مزيلات وجهها منفوخين مفشفشين غزالين. وصافي هنا يلا وجدنا الصينية ديال اتاي، غنلبسو البراد حوايجو. ها انت اختي. وصافي البنات، هنايا حتى في الطياب ديالو كنبقى نقلبو بزاف باش كيتنفخ، حتى البطبوط اولا اي حاجة زعما بحال هكا كتبغي تبقاي تقلبيها بزاف باش كتنفخ وتجي مفشفشه. اختي هادو معلومات عاد عرفتهم كنعطيهم لكم. فرحانة لانه المسمن ما حشمنيش. هذا الجمال. يلا. ايوا صافي البنات، هذا هو الكاسكروط ديالنا المتواضع، درنا فيه المسمن وايمان كانت جابت لي داك البسبوسه، لوستي جابت هاد البسبوسه بالشكلاطه. عرفتوا البنات، جات معلكه وغزاله بحال كيكة الشكلاط، ما كتبانش انها مصوبه بالسميده بسبوسه. ايوا صافي، المسمن الصراحة جا واعر، جربوه بهاد الطريقة، ما كتحتاجي لا زبدة ولا والو. عرفتوا حتى لوستي جات مني كنت كنطيب وقفات حدايا، قالت لي تبارك الله عليك صدق لك واعر، قالت لي شحال من عام وانا مجوجه وما عمري كنزعم ندير بحال هكا. قلت لها اختي على حسب لكم راه مرت خوكم ما حادقاش. دابا غادي ندير الكسيكسو ونحط يد وحده، غنديرو الكفاية ان شاء الله باذن الله. انا صافي هنا كنشحرو، درنا معها شوية ديال الحمص، مطيشه عاد غادي نزيدها. وصافي هنايا عندنا خضيره، وهنايا هذا الربيع كنت شريته، ما شريتو البارح الصراحة ونسيت انني نصاوبو حتى دابا عاد تفكرتو. يلا نقيتو دابا ودايره كيتسقطع في الكسكاس، تيتسقطع عاد ندوزو في ال hachoir دغيا ونديرو في الفريغو. ايوا صافي. بيان هذا جا عندي. تتبان صورة. هاي وصافي. هذا هو كسيكسو ديالنا، جا غزال بالتفايه. شحال ما كلينا كسيكسو بالتفايه، جا غزال ومعلك. عز الدين كان مشاهد التفايه. ايوا صافي، مورا العشاء مشى جاب عز الدين، جاب لنا هكا des glaces. ايوا صافي، وحنا جالسين مجمعين، كل واحد شاد glace ديالو جالسين. وليدات، alors اليوم النهار الثاني، donc يلا فقنا دابا 11، ماشي لا فقنا قبيله، فطرنا، جمعنا الكوزينة من عند الفطار ويلا جلسنا. عرفتو عندنا واحد الجو، الشتا كاينه، كتصب الشتا وكتحبس، ولكن كاين الزمت، كاين الصهد. عرفتو دابا لابسه غير هاد البيجامه وفيها الصهد. صافي، donc راكم عارفين تيكون هكا معنا العائله، وهذا مثلا ما نبغيش نصور بحال هكا، ما يمكنش نصور داكشي علاش كنحاول نجمع لكم هكا لقطات كيفاش غندوزو نهار وهذا. ايوا صافي، في العشية كنقولوا ان شاء الله نخرجوا نمشيو للرباط هكا نضربوا دويره مجموعين. ايوا صافي، دابا يلاه فطرنا. موالفات الوقيته انا يلاه كنتقلب على الجنب الاخر، ولكن ملي كيجي عندي شي حد ضروري كيخصني نفيق بكري، كنكون بوحدي راه كنصبح ناعسه. كيف كيجي عندي شي حد، ماشي شي حد اكثر، كيجيو عندي والديا ولا خواتاتي ولا دار راجلي، صافي كيخصني ديك الساعة نفيق بكري، ما يمكنش تبقاي ناعسه. ايوا صافي اختي، المهم دابا غادي نوض نمشيو نشوفو شنو غنديرو في الغدا وهانتوما معنا. ايوا صافي، هنايا نت غادي ندير طاجين ديال الحوت. المهم هذا ال vlog غيجي عامر غير بالماكله، حنا شعب كنموتو على كرشنا، حتى بحال هكا ملي كنكونوا غاديين شي pique-nique ولا البحر ولا داك، كنلقى لاحظ راسي كنفكر في الماكلة اكثر من الخروج ولا هذا. حتى ملي كيكون يجي عندك شي حاجة تبقى تفكر شنو غدير في الماكلة اكثر. هو الصراحة زعما حتى ملي كنكونوا هكا جالسين، راكم عارفين ما عنديش ما نصور، يعني جالسين مجمعين، راكم عارفين جمعوا هاد العيالات هنا، الطياب بوحدو اللي كان يعني غنصوروا لكم. donc صافي، هنايا غندير طاجين د الحوت. غير هو البنات هذه ماشي هي الطريقة ديالي، يعني هذه الطريقة ديال عائلة راجلي، انا ما كنديرليش بحال هكا. يعني انا كنشرمل كل حاجة بوحدها وكنحطو نستفو دقه واحدة وكنخليه يطيب. هما لا، كيف كتشوفوا في الاول درت الشرموله، من بعد خيزو وشحرتو صافي، وعاد زدت من بعد الحوت. وهنايا بطاطا والفلفله ومطيشه ما كيديروش لهم الشرموله، كيحطوهم هكا من الفوق صافي، وكنغطيوه زعما داك الصهد ديالو كيهبط عليه داك الإقامة. donc صافي، ستفتو بحال هكا وخليته تنقص عليه vraiment شي ساعتين هو كيطيب، كنت شاعله ليه العافية بحال الشميعه صافي وخليته كيطيب. من بعد مني ستفت كلشي، شديت هذيك اليقامه اللي بقات، زدت فيها شوية ديال المطيشه د الحك، ايوا صافي، وعاد زدتها هكا شوية من الفوق هكا. هذا هو النتيجة النهائيه. المهم انا شعلته كيطيب صافي، زدت عليه هذيك هكا ديك العطريه من الفوق صافي وسديت عليه. ايوا صافي اختي، طحنا في داك الطاجين اميين، ما صورتوش حتى تفكرت، راه حتى بينا كناكلو عاد تفكرت ما صورتوش ليكم. ايوا صافي، كويس القهوة ديالي كما العاده. عز الدين سير الخدمه، جا عيان، تغدى ونعس صافي. وحنا جالسين هنايا مجمعين ودلوستي جالسة هنايا، شعلت ليه يتفرج. ايوا صافي، كيتفرج في PC في داكشي ديال les animaux ديالو، شنو كاين باش يتفرج. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. عرفتو كاين الصهد شويه، كتولي الشتا، شتو خرجنا كتولي الشتا شويه، كتولي الصهد، هاد الجو ما تعرف شنو. خرجنا اختي دابا، جينا للرباط السويقه، جينا للسويقه، يلا وصلنا دابا حتى ظلام الحال. دابا راه شحال؟ شي 8:30 ولا 9. دابا؟ ايوا صافي، 8:30 بحال oui 9:15. يلا وصلنا السويقه. ولكن الصراحة الخرجه في هذا الوقت زوينه، الجو مبرد وزوين، عرفتوا الجو مبرد. وصافي البنات، هنا درنا مزيان في السويقه. عرفتوا بغيت نقول لكم طرات لنا واحد الحاجه، حتى درنا هكا مزيان ودو جينا في الخرجه. الناس اللي عارفين السويقه الرباط جهة ال poste ديال البوليس فين كاينين مالين الحلوة حدا يزين، حتى كنسمع واحد الوليد هكا صغيور تكون عنده شي 4 سنين هكا كيعيط ماما ماما. انا سمعت الصوت يحسب لي راه ولد لوسي، donc درت بقيت كنشوف فيه حتى كنشوف الدري كيدور في بلاصتو كيعيط ماما ماما ماما. وانا نجر عز الدين، قلت له راه واقيلا الدري تالف على والدي. صافي مشيت عنده كنقول ليه فين هي ماما، كتقول لي ما عرفتش. عاد واحد السيدة حتى هي جرات راجلها، سمعت الدري تالف. عاد جا واحد الولد حتى هو الدري عز الدين وواحد السيد وداو ال poste ديال البوليس. كنتمنى انه يكونوا لقاتو، تكون لقاتو ماما. vraiment لحظات تيكونوا صعابين شويه. بقاو تردوا وليداتكم هكا البال، خصوصا في الزحام ولا هذا. الدري دابا كيبقى مفزوع ومخلوع وهذا، والام حتى هي غتكون مخلوعه في بلاصة اخرى وكتغوت وكتقلب. عرفتو vraiment بقيت جيت للدار وتنقول مع داك الوليد واش لقاتو ماما ولا لا. جات جات. جاب جاب هاك جاب. اللعاب كيطلع اللعاب. ماشي معانا هو. Coucou. يلا كان يبكي اللعاب. ايوا صافي اختي، تسالينا مزيان. Vraiment الخرجه بالليل زوينة بزاف، الجو تيكون مبرد، وانا من نوع الناس ما كنقدرش على الصهد. صافي المهم مشينا خرجنا كنقلبوا داك البلاصة ديال الطوموبيلات فين يلعب، ساعة ما لقيناش. صافي من بعد نيت راجعين من السويقه، دازو شافوا هاد مول التراقد اولا الرويزه، هما تيقولوا ليه التراقد. صافي وانا ما عنديش مع داكشي صراحه، ما تناكلش الباربه والدنجال وداكشي. ايوا صافي خدات غير لوستي وراجلي هما اللي خداو. اطفال اطفال. زيد شوف الدري، زيد جرب، زيد جرب باش تولف. جيت كنجرب البنات، قال لي جرب جرب باش تولف. شيشه. باين. وصافي كبيدات، دابا يلا دخلنا للدار. شنو دخلنا حتى 11، دابا عاد داخله نيشان انني نوجد العشاء. المهم كنا حايرين شنو نديرو في العشاء. وداك المرة كانت قالت لي لوستي بشي هي معقوده، قالت لي راه ما كتصدقش ليا وكتعجبني المعقوده اللي كديري وهذا، وما كتبتش داك المرة نديرها، وصافي غنديرها اليوم. Déjà هما ما كيتعشاوش déjà، يعني هكا كياكلوا شي حاجة خفيفة ولا ما كيتعشاوش. وصافي قلت صافي نديرها هي نيت العشاء. المهم انا غنوريكم الطريقة ديالي فيها، انا déjà مشاركاها في الانستغرام وفي التيك توك، ولكن هنايا لا. المهم انا نوريها لكم دابا. المهم ها نتوما البنات، اول حاجة البطاطا كنسلقها، انا كنسلقها بقشوره حتى كتسلق عاد كنقيها، اولا تقدروا زعما تنقيوها قبل، المهم نتوما حرين. المهم مورا ما كتسلق كنمعسها بحال هكا، كنزيد ليها الثومه والربيع، ملحة، الابزار، شوية ديال الخرقوم وشوية ديال التحميره. صافي غادي نعجنها هكا نعجنها. المهم غادي زعما ندخل ليها كلها مزيان هاد العطريه، وغادي نكورها كويرات. صافي ملي كنجمع البنات كنديرها كويرات، تقدروا ديروهم كبار صغار، يعني يكون ميزانكم نتوما شنو بغيتو. ومن بعد غنوجد داك الخليط اللي كنخشيها فيه عاد تنقليها، اللي هو كيكون فيه الطحين. Donc الطحين كديروا الكمية اللي بغيتو، مع شوية ديال الخرقوم، شوية ديال التحميره، ومعلقة كبيرة ديال الخميره ديال الخبز، وشوية ديال الملحة. كنخلطها بحال هكا، خاص العجين ما يكونش خفيف وما يكونش ثقيل بزاف عاوتاني. صافي كنخليها ترتاحي واحد 5 دقائق. صافي وكنبدا بحال هكا كنقلي. صافي الزيت خاصها تكون سخونة مزيان، وهنا كنبدا نقلبها بحال هكا باش كتشرب هذاك الخليط من جوايه بجوج، وغير بشوية. ومني كتجيو تهزوها عاوتاني خاصها تهزوها بشوية باش ماشي كطيروا ليها يعني داك الخليط من التحت. صافي وكنحيد شوية ديال داك الفائض اللي كيكون لاصق، وكنحطها نيشان في الزيت. وصافي البنات، هذه هي طريقتي في معقودة، vraiment كتجي مفشفشه وزوينه وسهلة، يعني ما كتشدش الوقت بزاف. وبالنسبة للصيف راكم عارفين دغيا كديريها في الساندويتش وهانتي مهنية. صافي كنبقى غادا بحال هكا حتى كنكملها كاملة. وبالنسبة لي انايا كنبغي نسقطرها، donc كنديرها في الكسكاس اولا في شي شبكة بحال هكا، باش ملي كنحيدها من الزيت حتى كتسقطر مزيان، وراه ما كتجيش كاع شاربه الزيت. شوفوا كيفاش كتجي مفشفشه منفوخه وما كتجيش شاربه الزيت. Donc هذا هو الفيديو ديالنا البنات. هنا صافي مولا ما قديت هادشي تعشينا. Donc انا غادي نسالي معكم الفيديو. حاولت هكا نشارك معكم شي حاجة هكا، راكم عارفين، باش ما نغبرش عليكم، في نفس الوقت نصور لكم الواقع، يعني الواقع كيفاش دازو عندي هاد الايام. donc كنتمنى انه يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساونيش من j'aime، commentaire زوين بحالكم الى عجبكم الفيديو، ونقول لكم السلام عليكم وتهلاو في راسكم.